عنديش وين نشري في الديول. ايا ادخلت قعدت نخلص، من بعديها شريت هذا تاني الزفيزف هذا. après هذا زادو فيها 6 دولار، من هو كبير داير حبه دايرة كي. alors حتى قعدت نهضر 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 نهضر، عجبته. ايا قال لي هاكي هذا الكيك باطل، عطاهني باطل، والله لا عطاهني باطل. قال لي باش تشربي القهوه. قلت له thank you so much. قلت له رمضان is coming، قلت له that's why I'm buying a lot of stuff from you. alors فرح مسكين. ايا قال لي هاكي هذا كيك فيه قريب كيلو، راكم نحله معاك وتشوفوه. ايا شوفوا كي داير هذا كاطو ولا شنو هذا، بزاف كبير هذا. راك نعطيه للجار وخلاص، غدوه من بعد رمضان غادي ناكله ما والو. فيه هادو les fruits conserve، لا after tomorrow. Oh yeah, tomorrow's April Fool's, right? شابين. ها والو، مده لي cadeau، راه مده لي cadeau. thank you so much monsieur الشنوي. نيها نيها. السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. نتمنى كامل تكونوا بخير وعلى خير وما نقصكم خير كما العادة. والله لا يقطع علينا عادات، وحشتكم بزاف بزاف. اليوم صايب كيت المزنجر الله يجيبها لك. احنا ما عندناش le droit نقولوا هذوك الكلمات تاع لون البشره. لون البشرة ان شاء الله بربي ربي يصب عليك الشر، ورانا عواشير عواشير. ان شاء الله ربي يعطيك كل حاجة مشي مليحة في حياتك، كي انت كي اللي رشاك. قولوا امين. رانا عواشير عواشير. صاي بكيت حتى قلت فيكس وطلبت ربي وصليت وقلت حسبي الله ونعم الوكيل فيه ذاك مزنجر الوجه. المهم مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم راني مع التحضيرات النهائية تاع رمضان، وراني نغسل في les couettes ونغسل في القش. انا كي يكون عندي quantité كبيرة تاع القش نبغي نغسلها لتحت، طلع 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 الصفا والمروة درته. المهم parce que انا شاريه machine غير صغيرة هنايا نغسل فيها هذوك الصوالح الصغار تاع ولادي وكاع، بصح كي يكون عندي les couettes ولا الفراش وكاع نغسله في هذه الهيكله. وراني خارجه ديتكم معايا، راني حنشري في الماعين. يا اختي قلت لي ما عندكمش الماعين، ما عندكش الماعين. قلت الحكيم ها عندك، انهم يقولون كلاما عني لا اريد ان اسمعه. alors شا درت؟ قلت راهم دايرين واحد ال promotion في واحد les services. alors du coup راني راح نشريه وراح نوريه لكم ونشاركه معاكم، وقعدوا معايا في هذا الروتين خفيف ظريف. اللي دخل معايا الخطرة الاولى جديد ما ينساش يقول لي جميلة تهضري بزاف، نقول له yes of course نهضر بزاف parce que عندي الغربة وعندي كل شيء، ما عنديش مع من نهضر، عندي نهضر غير معاكم نتوما نفرغ لكم قلبي. قلت لكم راني خارجه نشري في الماعين ورانا فايتين على الجامع، راني فوت نوريكم في الجامع تاع هاوطورن هنايا اللي يديروا الافطار الجماعي، منها école منها كل شيء tout. هذا قريب لينا 10 دقائق ب l'auto على هاوطورن على وين ما نسكن. المهم راني خارجتكم نشرو في واحد les services راهم دايرينهم في ال solde وشابين بزاف، وراح نبارطاجيه معاكم، نبارطاجي معاكم هاد la routine. اللي اول مرة يدخل la chaîne تاعنا ما ينساش يدير اشتراك، like، خلينا تعليق شباب كيما نتوما، لايكات وتعليقات يعاونوا بزاف، عاونوا بنت بلادكم، بارطاجوا لي les vidéos تاعي، نموت عليكم. نشوفكم بعد، bye bye. جيت نشري في هاد راهم دايرين في les soldes. ها هاي باش ما تزيدوش تقولوا ما عندكش ماعين جميلة، ما عندكش ماعين شابين جميلة، ما عندكش همله. حرزوا اللي يقول لي ما عندكش ماعين شابين، ضروري ندخل فيه نصدم بف. بصح كان في الاحمر كنت بعتهم في الكحل. I don't know where is the black one. I'm going to buy them. I'm so excited to choose them. في رمضان. هادو شحال شابين. وهادو شابين. Very nice. راني فرحانة طايره بالفرحه، ولادي راهم جيعانين كانوا برا، هذا وين دخلوا. شوفوا واش تشريت فيه 18 pièces، شوفوا واش فيه غنوري لكم. شحال غاية، راني فرحانة طايره بالفرحه. دايرينها في les soldes، كان يدير 80 راه يدير 40 في الوولمارت. اللي بغات تروح تشري تشري. بسم الله. كاين en noir et en bleu, yeah, en noir et en marron, en noir et en rouge. انا ما صبتش noir، كملوه تعرفوا طاروا بيهم. بقى واحد هكا وواحد اخر. هذا ما كان. روح تشوفوا معايا هنا. قرب قرب حبيبي قرب. okay. شوفوا شتا فيه ما شاء الله. فيه طاوه صغيره. Stop doing that. There's too much. شوف فيه طاوه صغيره. Can I have a okay. bowl? فيه هادي. Can I have a bowl? شوفوا من بعد كي نولي نطيب بيهم راهم بزاف وما عنديش الوقت. قال لي حطي وجدي العشاء sinon نجي ناكلك. Alors شوفوا شتا فيه الاخرين تاعهم. L'essentiel فيه 18 pièces. غير نولي نطيب بيهم نولي نوري لخياتي كيفاش نولي نفريمو عليكم انا تاني كيما اليوتيوبرزات الاخرين. لا خاي انا نكره اللي يفريمي. فخوزاخ شوف يونس كملها كاع كملها. صب الماء صب بان العطشان الماء. Okay قاعد شوف نزيد نوريكم شتا شريت. وراني صبت الديوره، الديوره عند شناوه. ودي راه تقول راني مخرجته من المجاعة. شوفوا شتا شريت يا ربي. كانوا عندي هذاك les services شريتهم المرة اللي فاتت وهادو صبتهم هادو الخطرة c'est pour toujours. Alors شريتهم. Okay wait غادي نشاري معاكم partager نشارك معاكم مشترياتي. Don't drop. No way. Why did you do that, sweetheart? قسما بالله طيح قلت غناكلك حق الله. براسها هي فريدة العزيزة. حطها هنا. شد عليا. Milk, milk, milk. شوف. Drop them. Why did you do that? Why did you do that? شوفوا البنات غادي نغسلهم غادي نديرهم هكا. مانيش نحوس ولادي يبانوا parce que راهم ياكلوا كل حاول بعيد الشر. ما نبغيش هكا، ما نبغيش اللي يقول هكا. شوف كاين هادو يونس. Okay, well, that's شوف كاين هادو قالك فيه 12 قالك تاع les tasses وكاين Stop putting them in there. كاين تاع la salade. هما ils sont trop simples. هما les bols وثلاثة كاين واحد تاع حريره سلاطه وطاجين. Okay As the density. هما لا الكبار. لا اله الا الله سيدنا محمد رسول الله. هما لا الكبار جايين شوية creux comme des assiettes creuses. Okay بنات شتا شريت هذه جربتها معاكم بصح هذه راها كبيرة الزبيزه. عندكم شحال الحبة كي دايرة تسرعك على بالك والله الحبة تسرعك. I شوف haven't ate milk or drunk milk in شفتوا ايا وشريت الديوله. الحاجات الاخرين هادو غير les jus كاع هادو لي باينين les jus. البنات وشريت الديول شريت العجب تاع الديول. شريت كي من هاك اكرو وهادو هما الديول كاع ملاح. رحت عند شناوه باش لقيتهم. هاد رحت عند شناوه باش لقيتهم. هادو هما مشترياتي تاع اليوم. رمضان مبارك كريم يدخل علينا بالصحة والهنا ان شاء الله. راني فرحانة طايره بالفرحه. قولوا رمضان مبارك. راني فرحانة طايره بالفرحه. نبغيكم نموت عليكم قد الدنيا ربي. رايحة ندير معاكم un gratin تاع au fish بالحوت. اقل ما نقول عليه اكثر من رائع، اكثر من رائع. Bon هنايا شا عندي؟ هنايا عندي deux filets de sole، يعني filet de sole de poisson any white fish. الحوت الابيض اللي عندكم استعملوه. قليته شوية ما نكذبش عليكم كان في ال congélateur à la dernière minute ستونز la dernière minute je me suis dit ندير لهم petit gratin في الليل هكا ونتهنى. هنايا عندي زوج حبه زوج سنات تاع توم. ديروه الخطرة الاولى ديروه بالاخر comment dirais-je بالزيت شوية زيت ما تكثروش. Okay وهنايا راني قاعدة نوريكم. هنايا راني مشمخه، هنا راني مشمخه الروز بصح هذا الروز بسماتي على بها اللي لكم تشمخوه half an hour before، نص ساعة قبل تشمخوا الروز تاعكم بسماتي. ومن بعديها 1 cup تاع واسمه basmati rice مع 2 cup of water. ديروا كاس تاع basmati rice روز مع زوج كيسان تاع ماء هكا باش نكونوا متفاهمين. Okay شوفوا هذا le gratin بنين بنين تقدروا تعوضوه بالدجاج يا الحوت يا الدجاجة. اللي موالف جميله عارف بلي انا ما نبغيش نطيب les épices بزاف. راح ندير just a little bit of salt، شويه ملح، okay، and a little bit of pepper، شويه حرور. واللي يقول لي okay ما ديروش ال poisson blanc، ما يبغيش les épices، ملح وحرور و that's it. على بالي بلي راكم تقولوا كمون وكاع، non، ال poisson blanc انا هذا le gratin ما نديرش فيه الكمون. راح نزيد فيه، راكم تقعدوا معايا وتشوفوا واش نزيد فيه. هنايا زدت une bonne quantité تاع معدنوس و essayez باش تقطعوه رقيق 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 هكا. معدنوس اسمه parsley بال English، اسمه parsley، والقزبر اسمه cilantro. هاي طاب هذا، راح نحطه de côté وندور للروز تاعي. الروز ديروه على حساب الاخر تاعكم، على حساب افراد الاسره تاعكم. وش ديروا هاد الاخر؟ اذا ما عندكمش الحوت، قلت لكم ديروا الدجاج، ماشي شرط يكون عندكم الحوت ولا ما يكون عندكم une bonne quantité tout، parce que راح نديروا معاها une sauce اللي رايحه ترجع يهبل. شوفوا، راح ندير الاخر تاعي، الروز. هنايا غليت الروز، لا، الروز شمخته نص ساعه كما قلت لكم، بسمتي شوفوه نص ساعه، sinon الاخر غلوا له الماء وقيسوا، فهمتوا؟ alors وهنايا ندير درت الروز تاعي مع شويه زيت، راح نقليه bien bien bien، نزيد شويه ملح. والروز انا نزيد له نص جمبو. واللي يقول لي حلال ولا، نقول له حلال، parce que هنايا غير تشوفونا ناكلو في بالشيشه الحم تقولوا لنا حلال، ونقول لكم واه حلال. نص جومبو، لا، هذا optional، لا غير يعطي بنا شابه للروز وصاي. بغيتو ديروا الجومبو ديروه، بغيتو ديروه ما ديروش. درت كاس تاع روز وراح نزيد ندير زوج كيسان تاع ماء. بسم الله، زوج، هذا هو. Mama, that probably. غادي نغطي عليه. Look at it, it looks so good. What? The food? Okay، غادي الروز كي تخلطوه الخطره الاولى ما تزيدوش تخلطوه، sinon يكلز لكم، وانا تجني وتعفريتي في الروز مكلص. غادي نغطي عليه alors ونخليه يغلي، ما نزيدش كاع نخلطه حتى يطيب، okay، حتى ينشف كامل. شوفوا، راني درت le riz تاعي، je l'ai pas، ما درتوش كامل، alors four، alors في un plat، وراح ندير معاه شويه تاع دهان هكا مادام حامي باش يعطينا هذاك ال flavor تاع ال beurre، تجي حاجه magnifique، تهبل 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 كيما نتوما. ما ديروش على ولادي، راهم يلعبوا في الكي. Okay، راح نديره كاع هكا all over. عندكم ال basmati rice كيجي الشباب كيما تحركوه، شاي الا قعدتوا خلوطه بالجلوطه خلوطه بالجلوطه غادي ما يجيكمش كيما هكا مفرفر وكاع. انا ما كثرتش parce que quiet mommy، انا ما كثرتش parce que mom، can you quiet please؟ انا ما كثرتش parce que على بالكم حكيم هو اللي زوج العزيز، ما il n'est pas trop riz، ما يبغيش ال rice بزاف. Okay، ها voilà، غادي دروك ندورو المرحله الاخرى. فاصل ونواصل. La même casserole اللي غليتو فيها الرز، انا نكره الماعين، ما نضليش نقرج على روحي parce que ها غير كيف كيف تعطيكم نفس النتيجه. راح نديرو une petite sauce هكا باش نديرو فيها الحوت. نديرو شويه تاع دهان، غير شويه دهان، هذه ماشي بزاف، راني عارفه بلي راح تبان لكم بزاف بصح non، une sauce normale، une sauce légère هكا au fromage. نديرو شويه تاع فرينه، ماشي بزاف، على حساب les poissons ولا الدجاج اللي عندكم. الله اكبر، يا الله، خلوها bien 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 حتى la couleur تاع la farine تبدل لكم. هاد les sauces ما يبغوش تقليه. Can you quiet please؟ هاد les sauces يبغوا تقليه تاع la farine، c'est شرط اساسي. شوفوا، كي تولوا عندكم هاد ال couleur راح نزيدو شويه تاع دهان، no، واسمه what we call تاع حليب. بسم الله. guys، كي تشوفوها هكا بدات تغلي la sauce، parce que انا de toute façon ما كثرتش la farine باش تزيد تتقل هكا. ومن بعديها غادي نديرها لكم un jour ان شاء الله في رمضان، راح نديرها لكم بوراك اسكان، غادي يجي يهبل وخلاص. شنو غادي نزيدو؟ غادي نزيدو ال cheese تاعنا. انا ال cheese كيما قلت لكم نشري bonne quantité. هنايا الشيدر، هذا الشيدر نشري bonne quantité ونديرها في ال congélateur باش ما نقعدش حاصله، parce que انايا لا استطيع ان اعيش بدون cheese. ما عندكمش cheese ما ديروش cheese، it's optional. بصح انا تفهميها، surtout الجزائر عندكم تاع داك، ماما الجزائر عندكم داك تاع البيدو كاع، ça se voit، غادي يجي يهبل. ونزيدو الاخر تاعنا، الحوت تاعنا ولا الدجاج تاعنا. بسم الله، يلا توكلنا عليك ربي. انا ما درتش الملح، تعرفوا انا ما درتش الملح parce que الحوت ملحته شويه. Faut faire un équilibre entre شفتوا ولادي شنو دايرين؟ واحد parce que راهم يلعبوا في رحبه، راهم vacances مساكين. من رمضان ما عندناش وين نروحو، كنا عاولين نروحو voyage، هيا كنا حتى للصيف ان شاء الله. الجزائر بلدي العزيز يعيط، يا ربي يطول لنا في العمر، يطول في العمر تاع الحباب، نجي نروحو نشوفوهم. يعني عندكم look at this، look at the cheese، look at the cheese، oh my goodness، it looks so amazing. نزيدو شوية فرماج، نزيدو شوية فرماج، هاتو معليش. ونشعلو ال four تاعنا، ال four العزيز، على 180 درجة سيلسيوس. عندنا فahrenheit، that's why sometimes ما نطيقش نعطيكم الاخر بال تفرغ تما. ناكلك ناكلك، غادي ناكلك، صاي كسرت لي قطعت لي هذيك الطابله. OK، نكملوا الدرجه، المرحلة الزوجه. انا راجلي جنة وتعفريته هي كل حاجة ناشفه. هذا ال rice غادي تعرفوا نزيد لها شوية whipped cream. Whipped cream هي شوية crème fraîche هكا باش ما تجيش ناشفة بزاف، تعطي هذاك ال flavor يجي يهبل. OK، ما غاديش نكثر بزاف، وهذه optional، لا تبغوا تزيدوها تبغوا ما تزيدوهاش. وندير le mélange تاعنا من فوق، ها voilà le mélange تاعنا. بسم الله، يلا. صدقوني هذا le gratin يجي ما شاء الله، والله يا البنات جربوه. ما في رمضان اللي ياكلوا الروز في رمضان، حنا رمضان ما ناكلوش الروز، من دارنا هكا تعودت. انا راجلي مسكين ياكل كل شيء، والله غير مسكين ما عنده حاجة. حاكم l'essentiel البوراك والحريره والسلطه. Alors ما تسكتوش، شوفوا شوفوا هذه la beauté. هذا déjà ني درته معكم في ال channel، نظن كاع les vidéos تاعي قدم. OK، راح نديره في le four وتشوفوه في طبق التقديم. Look at this، look at this beauty، so beauty. شوفوا، الحمد لله ما زدتش الملح parce que راه perfect. شوفوا الكراتان تاعنا كيفاش تشتو، شحال الشباب جاي يهبل. Alors وهذاك الروز اللي بقى لي درتو بالزيتون، انا ما خاطيني السلطه. عندك شو رمضان راح تشوفوني كيفاش ندير la salade، ما نعرف ما والو. المهم هاد راكم نقسم لكم a piece، un morceau منه، وتشوفوا كي جا من الداخل. شوفوا طبقات يهبل. ديروه بالدجاج ولا ديروه بالحوت، it doesn't matter، l'essentiel le goût. لا بالحوت بالحوت c'est différent شويه، يجي حلو على الدجاج. راح نقسم لكم un morceau من le gratin تاعنا، جا just amazing، delicious، جا يهبل. جربوه بالدجاج ولا جربوه بالحوت، اذا même ب la viande hachée I think يجي شباب، بصح بالحوت يعطي واحد le goût يهبل يهبل كيما نتوما. المهم يجي مفنفر، يجي الشباب بزاف. ديروه بال basmati rice، ديروه بال rice هذاك اللي ما الروز هذاك ال rice اللي ما يتلصقش، ما ديروش بال rice اللي يتلصق، شحال نكرها جني وتعفريتي فيه. ربي يخليكم ليا ان شاء الله، صحة رمضانكم، كل عام وانتم بخير ان شاء الله. ربي يكمل لكم ما في خاطركم، اللي مريض الله يشافيه، اللي مغبون ربي يفرج عليه ان شاء الله. واحدة من خواتاتي قالت لي ما داروا لها amputation تاع رجليها، نقولها ربي يشافيها وربي يطول في عمرك ان شاء الله ويخليها لك تاج فوق راسك ويخلينا كامل والدينا. ان شاء الله نرجعوا لبلادنا يا ربي، ان شاء الله يرفد علينا هذا الوباء، ان شاء الله وليداتنا نشوفوهم في المناصب العاليه. نشوفكم في فيديو اخرى، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bye bye.